حتى يطلع لي. الوغ صباح الخير عليكم. الوغ رانا توجور في الماغازان تاع لي فيتمون بالخيار فيتمون في برتوتا لا ولايه دالجي. لادريس اكزاكت سي دوفون لا بوليكلينيك قدام لا ديسبونسار تاع برتوتا. عندنا دو ماغازان، عندنا واحد في برتوتا وواحد في دويره. الوغ واش كاين هنايا لي زارتيكل في برتوتا تلقاهم اوسي في دويره. لاباج ديالنا فيها نيميرو تليفون، فيها لادريس، فيها تلقاو فيها كلش، تلقاو فيها مام وقت تاع الخدمه. اليوم نديرو لكم كلكو ارتيكل بور فيات تاع البنات. بون كيما على بالنا في العيد كامل يلبسوا حوايج شابين، حوايج كدا. كاين كامل الناس يقولك الحاجه تاع الحشيه تاع العيد، بيان كي تنحي هذيك لاغوب كي تجينا بها كاين عفسه خفيفه تلبسها. اليوم نقول لكم كلكو ارتيكل يقدروا يتلبسوا في الحشيه تاع العيد وبيان في الغدوه من داك تاع العيد. الوغ نبداو بالارتيكل الاول. واش عندنا هادوما لي زونسومبل توجور فيات. عندنا هذا لونسومبل، هذا بول بجوبه ديالو، ها هي لا جوب، ها هي الجيوب. هاد لا تونو دارت 115، فيها من عام حتى 5 حتى ل5 سنين. ها هي كاينه في الجان، كاين في الجان تانيت جون فيها من اللور فولاغ لا جوب ديالها. هادوما دارو 115,000. كاين في الكروفيت. بون كاين بزاف لي كولور، بزاف لي موتيف، بزاف لي تاي. نوري لكم كلكو ارتيكل. هادوما دارو 115,000 الاو مع الجوبا ديالي. عندنا دي زونسومبل سراولهم، كاين كيما هادي 4 فيها لي كولور تانيت دارت 115,000 115. فيها قلنا حتى 5 6. كاين هادي فيها لا فواتور، هادي تانيت فيها لي كولور وفيها لي موتيف تي بوين بيزو ديالها. كاين لو بري ديالهم قلت 115. كاينه هادي بلون بالبلو نوي تانيت فيها لي كولور. هادية بالنو تاعها بونطاكو بالديباردور هنايا. ها هي كاين هاد الغاز. الوغ قلنا دارو 115، فيهم حتى 5 6 يلبسوا حتى 5 6. هادو يقدروا يتلبسوا في الحشيه تاع العيد، يعني مور ما ينحيو حوايجهم تاع العيد. هادو خفاف وشابين. كاين ثاني دي موديل واحد اخرين. الوغ هادوما قلنا 115. عندنا هاد الموديل ثاني، هدايا دار 105,000 105,000. ها هو ترافاي هنا، ها هو البنطلون ديالو ميكي ماوس. الوغ فيه تانيت لي كولور. هذا لو فيه 10 7 8، هذا يلبس نورمالمون حتى ل 12 12 13. الوغ عندنا الجون، عندنا الغوج تانيت بزاف شباب. هذا الغوج دارو 105,000. هادو يتقدروا يتلبسوا في الحشيه تاع العيد، جون ليكات ولا تقدر بول مع فيزو ديالو. التيشو تاعهم بزاف حنين، كوتون خفاف. كاين البلون تانيت، بون فيه لي كولور بزاف شابين. وكاين الغاز، ها هم ميكي ماوس. هادو دارو 105,000، دارو 105,000. وي نفتحو دايما. شكون اللي سقساتني؟ سينيوريتا ماريا هديه. وين نفتحو دايما من 9 ل 9. عندنا صوف بالجمعه بيان سور من 9 ل 12 ومن 3 حتى ل 9 تاع الليل. الوغ عندنا موديل واحد اخر بون نفس ستيل برك الموتيف يتبدل. هادو قلنا 105,000، فيهم 4 كولور. عندنا هذا تانيت فيه البلون، فيه الجون يبدا من عامين 2 3 ans. هذه ليه جون عامين. ها الغوز ديالو فيه حتى ل 11 12
11 سنة 12 سنة 105,000. كاين نفس ستيل برك كيما قلنا موتيف واحد اخر، هادي هي ايطوال تانيت او ها هو ترافاي هنايا في اليدين تانيت. هدايا دار 105,000 توجور 105,000. كاينه الكري البري اني نقول 105,000. هادوما داروا 105,000. الكري تاع بزاف شابو. ها هي ليطوال تاعها، ها هو ظهرها ترافاي هنا وفي اليدين اوسي. فيها من 6 حتى ل 14. ها هي الجون النوار. الوغ قلنا هاد لي موديل هاد لي زونسومبل و بيان هاد لي زارتيكل يتلبسو كابابل في الحشيه تاع العيد، كابابل كاش اوكازيون خفيفه، كاش عندنا دي موديل واحد اخرين توجور موان شاغ على هادوما. عندنا هاد الموديل تاني الشباب دار 75,000. دار 75 فيه من 8 حتى ل 14. هاو الفيولي ديالو بالنو تاعو من تحتا. صوري هذا النو. البري تاع هذا 75,000. 75,000. كاين هذا الموديل ثاني فيه بزاف لي كولور دار 85. ها هو الجون، ها هو الكريفات فيه توجور حتى ل 14. يبدا من 10 سنين حتى ل 14 مي ماشي لباس، يعني يقدر يكون كي تكون 8 جايبه راحه ولا يجيها. هاي الروج تاع بزاف شابو. لو فار بون لي كولور تاع الصيف مام القماش تاعهم بزاف هايل حنان ما يجينيوش في اللبسه، كونفورطابل بريزونطابل و لو بري تري ريزونابل 85,000. وهاي البلونوي هادوما داروا 85,000 فيهم من 10 سنين حتى ل 14. الوغ كاين كيما هما مي بصح ماشي دي زونسومبل دي روب ou bien des برك. هاهم تاني داروا 90,000. دي روب 90,000. هاي البلو، ها هي الغاز. آية يويا واش ما عندناش من فضلك؟ ما عندكمش كونغو تاع لي بيبي هادوك؟ خلاص دوكا دخلنا الصيف. الوغ كاين جان كريفات قلنا لي كولور تاع الصيف. لو نوي هادو دي روب دارو 90,000 فيهم من 10 حتى 14. عندنا دي روب تانيت غوتشي الاستيكي خفاف، قماش تاعهم بزاف هايل باردين. كاينه الكرانا داروا 90,000. كاينه الكري، هاهي الكري. كاين دو مي مانش وكاين سون مانش. 90,000 هاد لي روب غوتشي. وهاهي في النواغ ديالها. التيشي تاعهم خفيف بارد تاع صيف. وهاي الوغ ميم ستيل تاني عندنا دي روب واحد اخرين داروا توجور 90,000. تيشو كيف هاهو هادو فيهم نورمالمون من 4 حتى ل 14. هادي 14 سنه. دو مي مانش عريانه في ظهرها. التيشو تاعها خفيف ليجي بزاف. كاينه في الكرانا هاهي 90,000. كاين في نواغ هاهي 4 فيهم 4 سنين حتى ل 14 داروا 90,000.
الوغ هادوما لي غوب قلنا 90,000 فيهم من 4 حتى ل 14. عندنا هادي تاع باري دارت 85,000، هادي تاع خفيفه تاع صيف. عندنا هادي اغير تانيت بالجيوب ديالها الوغ هادي باري 85,000، وهادي اغيور بالجيوب تاعها اللي دارت 100 دينار 100,000. التيشي تاعها بون خشين شويه. عندنا دي غوب واحد اخرين ميم ستيل كيما قلنا لكم ميم بخي. كاينه هادي تاني ماركليكا تاع هادوما 90,000 تانيت تاع دار قطه. ها هي فيها حتى سازون 90,000. هادو دي غوب تاع الدار تاع صيف. الوغ عندنا هاد لو موديل فورزن تانيت، ها هو الغوز 90,000 تانيت من 4 حتى ل 16 غوز روج جون بهادوما من تحت وعندنا الفيولي ها هي دارو 90,000. ميم ستيل توجور دي غوب مي بصح موان شاغ عليهم. ها هم هادوما دارو 85. هاد لا كولور الوغ فيهم من 4 من 4 سنين حتى ل 14. ها هي الغوش بوبيه هادي اللي راهي راقده، وهاي الفيولي ديالها. الوغ لي كولور كاينين كيما قلنا لي كولور تاع الصيف هادو 85,000. عندنا دوطخ موديل ثاني يقدر يتلبس الحشيه تاع العيد، يقدر يتلبس غدوه من داك بزاف شباب. ها هو دار 115,000 بالفتوح من تحتهم مخدومين. ها هي هادي دارت 115. الوغ فيها نوار، فيها البلو نوي ديالها. ها هي ترافاي من تحت، كاينه الكري ها هي، وفيها البلون ديالها. البلون ماهيش ديسپونيبل دوكا مي فيها البلون. دارو 115,000 115. نرجعو لي غوب الاخرين تاع 90,000 تاني. عندنا هذا الموديل ها هو جون 14. الوغ يبداو من 4 ل 14. هادو دارو 90,000. هاهي الغوج، هاهي الفيولي، وهاهي البلون. قماش خفيف شابين بريزونطابل كيما قلنا. كاين دوطخ موديل تاني توجور مع لي غوب تاع الدار تاع مع الحشيه تاع العيد. الوغ كاينه هادي 90,000. هاهي في الغوز طويله هاديه مسلوقه فيها الفرقه. الوغ عندنا هاد الغوز وعندنا هاد البلو فيغ بالجيوب ديالو. الوغ بقينا موديل واحد اخر تاع لي غوب ديرني موديل. هذا موديل دو بياس. ها هو كاين هذا. الوغ هذا واش فيه؟ هذا سي اون غوب ها هي ديباردور سون مونش. لو او ديالها ها هو لو او ديالها تلبس من 10 سنين حتى ل 13 14. باري دارت 105,000 105,000. كاين في الكغونة تانيت. ها هي هادي كغونة تانيت غوب ديباردور مع لو او ديالها. هادوما تاع الصيف. هاهي 105,000 من 10 فيها من 10 سنين حتى ل 19 حتى ل 14 16. بون غرانا كاين نوار. هاهي نوار لو ديالها باري. وكاين البلو نوي هاهو البلو نوي فيها 3 كولور. دارت هاهي البلو نوي.
الوغ بور لانستون هذا واش وريناكم لي روب قلنا تاع العشيه تاع العيد، دي روب بريزونطابل كونفورطابل، لي بري ديالهم تري ريزونابل. لا بروشين فوا نزيدو نديرو لكم دي زوتر ارتيكل واش كاين. لادريس ديالنا راهي في لاباج، نيميرو تليفون في لاباج. قلنا عندنا دو ماغازان، واحد في برتوته واحد في دويره. لي زارتيكل اللي تلقاهم في برتوته اوتوماتيكمون حيكونوا في دويره. ميرسي باسكو تبعتوا لايف، ديروا دي جيم، خليو لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير، و ميرسي encore une fois. باي باي.